النهاردة عيدك يا ست الكل والناس، عيدك اللي مش عارف أقولك فيه إيه المرة دي. بس سيبك أنتي، أنا عاوز أتكلم عن إحساس الدفى اللي في حضنك واللي بيداوي قسوة الأيام وجفاها عليا. بصي، أنا جوايا شوية أحاسيس في عيدك مش عارف أصيغهم بكلام، بس عارفة يا أمي، والله العظيم لسه إيدي فاكرة إيدك وهي بتعديني الطريق، فاكرة لمعة عينيكي وفرحتك وانا بتكرم في ابتدائي، وانتي محسساني اني اطول واحد في اصحابي مع اني كنت اصغرهم. فاكره لما حد كان بيضايقني عملت ايه؟ طب فاكره لما جبت درجه وحشه في العلوم؟ صحيح، هو انا لما وقعت من على السلم وشي كان مكشر ليه؟ انا لسه فاكر كل كوبايه شاي من ايدك اللي كانت بتحلي اي مذاكره بذمتك. تفتكري انت يوم ما قدمت للجامعه اللي بحلم بيها وكنت جنبي وفرحتك مش سايعاكي؟ فاكره لما ضحكنا على احمد لما وقع، ولا نور لما فستانها اتقطع؟ واول مره حبيت جريت عليكي وحكيت لك، كنت من جواكي فرحانه بس هتموتي من القلق عليا. كنت بتبقي زي الاسد اللي مستعد ياكل اي حد يقرب مني. فاكر كل حاجه ضحيتي بيها عشاني، كل أحلامك اللي اتنزلتي عنها، وقفتك في المطبخ بالساعات وانتي تعبانة عشان تعمليلي الأكل اللي بحبه، سهرك طول الليل تغسليلي هدومي عشان الانترفيو، ولا قعدتك جنبي بالليالي لما بكون تعبان. مش قادر أنسى كل مرة حذرتيني فيها من صحابي واتخانقت وزعقت وفي الآخر طلعت أنا اللي غلطان. ولا هنسى إن حتى بعد ما اتجوزت وخلفت بتكلميني كل يوم تطمني عليا وتشوفي روحت كلت ولا لسه في الشارع. كل لحظة ضحكنا فيها سوا صوت ضحكتك بيرن دايما جوه قلبي. أنا فاكر ومنسيتش ريحتك وملامحك ضحكتك وعنيكي، لسه فاكر كل تفصيلة كأنها امبارح. انتي لسه مالية كل ركن في البيت حب وحنان. أنا لسه فاكر ومنسيتش إنك نور وسط الضلمة وقوة في عز الضعف. ما زعلتش منك ابدا غير يوم ما مشيتي وبطلتي تمسحي دموعي عليكي. ايدك مش موجوده يا امي عشان تمسح دموعي، ريحتك ما بقتش في مناخيري لاني ما بقتش اترمي في حضنك، طعم اكلك ما بقاش في بقي، صوتك بعد عن وداني، ما بقتش اصحى اشوف وشك ولا اسمع دعواتك. تخيلي اني بقيت اتاخر على الغدا في البيت وانتي ما بتكلمينيش تساليني اتاخرت ليه. طب انتي مش متضايقه اني لما بتخانق مع اصحابي مش عارفين يشتكوني ليكي؟ حاجات كتير يا امي طعمها بقى وحش قوي من غيرك، بس وحياتك لا، ورحمتك حبك في قلبي زي ما هو، وحنانك اللي تربيت عليه هو اللي معيشني، وصوتك ونور عينيكي هما اللي بشوف بيهم طريقي. عيدك في الجنه يا امي.